اش كاين الدراري؟ خط لكم الزياني ولا ما خطوش؟ ترى انا عارف راسي قاصح ومقود وزيد جوج نغزات، راه قبيح انا. راه اي واحد غنسمعو كيهين دكاله ولا وليدات دكاله راه نخرج فيه طول وعرض، ما نترددش، ما نصبرش ولو دقيقة. واخا ما كيكون ما كيهمنيش الامر، غنفضفض لك بنادم، غندخل فيه طول وعرض. ونيت في هذا الفيديو جايبه غنفضفض واحد خونا اللي كيقولوا لي عبد الكريم بناني، اللي كيتفطع على دكاله بالفلوس وكيتعنى بالفلوس. تقول لي السي عبد الكريم بناني انت كتهين في عدنان وكتهين في بوجمعه، انت واش غتوصل لما دوك الناس؟ دوك راه عايشين الحياة من والو، عايشين الحياة والله حتى من zéro درهم، وعايشين وخالقين وفرحانين وناشطين. انت كتعنى بالفلوس، فلوس باينة لك على وجهك. انت حالتك اصاحبي تشوف في العدو، ما تشبهش البنادم اصاحبي. ملي كنشوف وجهك اصاحبي وكنشوف وجهي كنقول الحمد لله على النعمة اللي عاطيني سيدي ربي. تراك خايب اصاحبي، راه ما تشوفك لا محمله عاقرة اصاحبي. وما تبقاش تفطح بالفلوس وكتجي تقول لي ما انا كنجي للمغرب كنخسر 5 المليون 6 المليون. فين كتخسر هاد 5 المليون 6 المليون؟ انت ولا لا خسرتي تا 1000 فرانك، انت كنتي تخسر 5 المليون 6 المليون، غتخسر على وجهك واحد 30 درهم ولا 40 درهم. تحسني تحسن راسك، تنضادرك بحال الشوافه. راه ما نعاودش نهضر معاك بزاف، راه اي واحد كيكون هازني في السما كنهبطوا ليه، وانت واحد منهم غتكون انت دابا. اخر مرة نسمعك كتهين دكاله والشيبه العاصيه والسي عبد الكريم بناني، راه نخضخضك. نسمعك هاد المرة كتهين دكاله نفضفضك. انا موجه لك الفيديو وحاطه تصويرتك باش يشوفوني الناس على من كنهضر. ها الشيبة العاصيه اللي كنهضر عليها، هاد الفيديو هو خارج لك. نتمنى من الله انك دير عقلك وتبعد من ولاد دكاله ومن دكاله اصلا، راه دكاله قاصحة عليك باش تعرف. message وصلك، حايد قاعد على سلامتك.